للذكر الذي الله بدا وأخشفا نساجل به وقليل وجيرتي نيام وجهد كالمثال بمعورما يقسم درا لازم ذكر واسفه وأهزم بوجه القدر درا منعزما الله إلا الله إلا الله
تردم أولي تردم أولي من النبي وبلم من النبي وبلم كل بلم وجيم دمه وكل ملامه وجيم دمه يوم الله نوله يوم الله نوله وجيم دمه يا الله نوله وجيم دمه ولا تبرد ولا تبرد وغرق زمانه ولا تبرد وغرق زمانه ورسوله بله وغرق زمانه وغرق الله وغرق الله وغرق الله المون كله تمهم ولي المون ديله أجر ولي أجر دمه أجر ولي أجر دمه وغرق زمانه وغرق زمانه وغرق ولي يا الله ورسوله بلغ ورسوله نابه دم ورسوله نابه محمد يا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الحمد لله قلبي يموت بهذه وتارة بنية الغبار بين ذات القلوب الله يا الله يا الله لذات الغاية ضلال ربي تكون يوما لكل فيكون يوما تمنى منونه وآمنون تكون يوما يلا لما له صالحون فكوه